انه انا مش ممثل، انا اذا ما صرت هو ما بقدر اعمله. والكاميرا شغالة، ظهرت بالهواء وتعلقت بالطيارة ونزلت في الطيارة، بس ايدي ما فلتوا الستاندات تبعها. هيدي بداية الاكشن تبعي. أعطيني حرية أكثر تقدر أوصلهم. المجرم بنظري مجرم مهما كان مركزه أو ميوله السياسية، وهيدي الصورة ما بشي بيهزها أبداً. اضطر الكابتن إلى وضع إعلان في الصحف. فؤاد شرف الدين يطلب شريكا ممولا جزئيا لإنهاء الفيلم. وحياتك ما بتموت وهي اللي إلها بكرة. عم قول للناس إنه لما منفقد الشرعية مهما كانت سيئة بقضاتها وأجهزتها الأمنية والجيش وإلى آخره، ضلوا أفضل من قرطة من 5 أو 6 بكل زاروبة وبكل شارع يوقفوا مواطنين عاديين على الهويات. مرحبا. أهلا رائد، أهلا أهلا سامي، خصوصا إنه بالحبس ما في موسيقى. شفت ليش أنا ببعد عن المشاكل؟ بعد عن الشر وغني له. مشان هيك أنت بتضل تغني.